اسمي كايد عبد الرحمن عكاشة، من سكان مدينة نابلس. اشتغلت في أعمال الترميم في داخل البلدة القديمة لمدة سنة، بعديها تم إعادة ترميم من خان الوكالة فاشتغلت فيه، وبعد ذلك تم توظيفي في خان الوكالة إنه أقوم بأعمال صيانة. طبعا هذا الحكي أثر علي إنه قدرت أكون أسرة من خلال الشغل المتواصل في الخان. أعطاني دفعة إنه أصير أقرأ عن تاريخ نابلس، وأخذت دورات سياحية وتاريخية وتراثية. Khan el-Wakale is a way of translating the aspiration of Palestinian people for a better future, for better livelihoods. The restoration is important, first of all, to preserve the cultural heritage of Palestine, and also to create economic opportunities in the city of Nablus.